قبل مطرانية سريان كاثوليك قبغدت قبطت مار بولس دطلا نونا بوشو من خزيان الخبيو شو خزخلون أن أجواء استقبال. ديوثيلا زيرا اتد سيد النجاة بقو بغدت مصليلا وخوا متكل ريشان ديتاثا بقو بغدت مصليلا بغداد زيرا متحف بشلويذا بمناسبة استشهاد سهد ديا جبارة بشلت شاتريل بو أسرة مستشهد آخر وخني مصليلا تمريا تخاطر قم كل من ديد مراحم اللي وتاخير ملكوثة دي شمية نيثا وما مصليلا انت لدى أرشوغها أثحشة أثألم بشل بيشاتا ودعيشخ كلنا بجو شلامة جو صورة جو رجاء طاوة جو خاي ملي من اطمئنان واستقرار واخني كلنا بلاخة بغداد كم شي حاي مهيمنا من إتاثم شخلب لكن جامع لنا ظهي مانوثا وخحبة تمشيحة مارا. هذا يوم رابع اللي جيبنا اليوم سيدة النجاة. لأول مرة كانت سيدنا البطرك هنا الحمد لله نشكر الله وبشكر خلق حمد خلق ربي ألاها وبشكر سيدنا أيضا بهذه المناسبة اللي جيبن وبلطف كل ناشدين بصيخة وبريخة هذه مناسبة اخترتها وهذا من لكم خازق لك نمزونا بيتديدا يعني مع كل الأسف بطريرك كلداني كاتجيبن ومشرف بيعرف كل بلطي باستقبال. على كل هذه خطوة الأولى ده كلنا مع مثيري كل رؤساء الطوائف أيضا حتى داته وخشي بأنيهم بأنه أخني سراي بغدادية كلنا وكلنا متمسكين بغدادي وتعاون ومحبة وبشولة وليس أي فرق بيناتهم رغم ما كل من ذلك محاكم كيف هذا توري وهذا كلداني وهذا سرياني أخني سراي بغدادية وإن شاء الله بيش غادة وهذه علامة برختة وخاصة جسد له بهذا يوم ذيك سهل هذا من دي كلنا خلبة وغذاء إذا بدك تعاون بغداد. شكرا طلوكم كلكم. الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفافنا اليوم واغفر لنا خطايانا كما نحن أيضا نغفر لمن أخطأ إلينا ولا تدخلنا في التجربة ولكن نجنا من الشرير لأن لك الملك والقوة والتسبيحة إلى أبد الآبدين آمين. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع. يا مريم القديسة يا والدة الله صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن وفي ساعة موتنا آمين. المجد لله والابن والروح القدس كما كان في البدء والآن وعلى الدوام وإلى دهر الداهرين آمين. الراحة الأبدية أعطيهم يا رب ونورك الدائم يشرق عليهم آمين. فكرة حلوة ومناسبة جدا جميلة أنه يجتمعون كل الآباء المطارنة مع غبطة أبينا البطريرك في هذه الكنيسة في أم الشهداء. احنا في كل مناسبة نستذكر شهدائنا اللي سقطوا وروت دماءهم أرض هذه الكنيسة. تشرفنا بزيارة سيدنا نونا بعد تنصيبه في بغداد، وهذا كان فد مصدر سعادة، وبنفس الوقت هو مصدر قداسة للكنيسة جمعاء، وليس فقط للكنيسة السريانية أو الكلدانية. احنا دائما طبعا كنيسة واحدة موحدة كما قال المسيح. جو ختامة خزيانا خبي واستقبل لا سيدة النجاة جو بغداد قا غبطة بطريرك مار بولس تطلع نونا وغزيلا جو أجواء خبة تقم أوديلا أو استقبال وتجمع مؤمنين تيو موجود قودية كاتدرائية. سرقون يوسف، قنيتا عرقيتا سورييتا، بغداد.